السلام عليكم عزيزاتي المشاهدات، أعزائي المشاهدين. نهار جديد، وصفة جديدة معنا. اليوم جيتكم بوصفة جديدة، وصفة دنجال معمر مع الأسرار ديال النجاح ديالو. وكيف ما عودتكم كاين الجديد يعني في المذاق، وهناك لذة رهيبة. ما تمشوش بعيد وكملوا لا فيديو حتى الاخر باش تاخدوا جميع الأسرار ديال النجاح بالصحة والراحة. وشكرا على التتبع. ندوزو المقادير ان شاء الله. غادي نبداو. عندنا دنجال، خدينا 3 ديال الدنجالات هذا الحجم وقسمناهم على جوج كما كتشوفوا. عندنا هاد الدنجال هذا غادي نفوروه في الكسكاس. عندنا 3 ديال الحبات ديال الطماطم مطيشه محكوكين، هما باش غادي نصايبوا لاصوص. عندنا الكفته، خذوا القياس ديال 4 في هذا الحجم ديال 3 ديال الدنجالات. خذوا 4 ديال الكفته ولا القدر اللي بغيتو ديال الكفته. عندنا 2 معالق كبار ديال القزبر و2 معالق كبار ديال المعدنوس. عندنا معلقه كبيره ديال الثومه غادي درت هنا قدر كتير باش غادي ناخذ منه لاصوص وناخذ منه الحشوه ديال الدنجال. عندنا 2 ديال البيضات، هاد 2 البيضات هما باش غادي نجمعوا الخليط. بالنسبه للعطريه، انا الزيت ما غاديش نستعمل اي زيت، غنستعمل الزيت اللي قلت لكم راه كاين، نخليكم الرابط ديالو اسفل الفيديو. هاد الزيت راه ديجا صايبناه مع بعضياتنا، كندير فيه الثومه وورق سيدنا موسى وازير. عندنا الابزار فلفل اسود، وعندنا الكمون. والكمون كلشي تعرفوه غني عن التعريف. ندوزو على بركه الله نوجدوا لاصوص. الوقت باش غادي نكونوا درنا فيه الدنجال ديالنا تيفور. دابا غندوزو نوجدوا الكفته ديالنا هي الاولى، غنديروا لها العطريه ديالها، نخليوها على جنب حتى كتدخل فيها العطريه ديالها. نزيدو عليها شويه ديال الملحه، نزيدو عليها شويه ديال التحميره او الفلفل الاحمر. ديروا القدر ديال معلقه صغيره في 4 ديال الكفته. نص معلقه صغيره فلفل اسود خضار. وعندنا كمون ناخدو معلقه صغيره. بالنسبه غادي نزيد، انا كندير شويه ديال الثومه في الكفته باش كتجيني واحد البنه فيها زوينه. كنضيف فيها واحد شويه ديال الثومه، غير راس معلقه كافي. غندير شويه ديال الربيع، شويه معدنوس باش ما تجيناش الكفته هكا زفره، حيت ما غاديش نطيبوها. الكفته غنخليوها خضراء هي اللي نخلطوا مع المكونات الاخرين ان شاء الله بيد ما يوجدنا الدنجال. نديروا شويه ديال المعدنوس، شويه ديال القزبر، وناخذوا شويه ديال البصيله، ديك البصله اللي وجدنا لاصوص ديالنا. نزيدوا شويه مازال. دابا غادي ناخذوا قطيره ديال داك الزيت اللي فيها ازير وفيها الثومه وفيها ورق سيدنا موسى. بالنسبه اللي ما عندوش هاد الزيت هادي يدير زيت العود في لاصوص ويزيد معاها ورقه سيدنا موسى. ورقه سيدنا موسى كتعطي واحد الطيبه هائله في ليصوص. دابا الكفته هي وجدات، غنحطوها على جنب وندوزو نصايبو ان شاء الله لاصوص. الكفته حسبنا بها في الثلاجه الوقت باش يوجد لنا الدنجال. ندوزو ان شاء الله نصايبو دابا لاصوص. غنبداو ان شاء الله بمطيشه هي الاولى. بسم الله. وغنديرو بصله
ماشي ضروري هنا بالنسبه لاصوص ماشي ضروري تشحروا البصله بوحديتها، الا شحرتوا البصله تيكون المذاق ديالها احسن. بالنسبه للنساء اللي تيكونوا خدامات ولا هكا انسان كيصايب هكا وجبه عشاء بالمسلوق، يعني ماشي ضروري تحمروا كلشي. درنا بصله ومطيشه ونزيدوا لها شويه ديال الثومه، قدر ديال معلقه صغيره ديال الثومه، خذوا 2 معالق صغار المعدنوس و2 معالق زبور. العطريه شويه الملحه، نفس العطريه اللي درنا قبيله في الكفيته ديالنا. نديروا معلقه صغيره فلفل احمر، نص معلقه صغيره فلفل اسود. وبالمناسبه اللي تيبغي الهريسه يديرها، اللي تيبغي الفلفل الحار يديروا. بالنسبه للفلفل الحار انا تيعجبني ولكن ما يمكنليش نديرو، بس هذه الوجبه غادي ياكلوا منها وليدات صغار، نصبروا ماشي مشكل. بالنسبه للزيت انا غنضيف المكون السحري ديالي اللي تيعطي واحد البنه هائله في الاطباق، ماشي مشكل. بالنسبه للازير تيهبط تيعطي واحد النسمه زوينه مع ورق سيدنا موسى ومع الثومه اللي فيه. هاد القدر ونمشيو نشحروا لاصوص ديالنا. بالمناسبه اللي بغات دير مطيشه ديال الحك او طماطم مصبره ديرها ماشي مشكل. ندوزو ان شاء الله نردو هادشي كامل ان شاء الله على النار ونتلاقاو نكملوا الوصفه. هنا نردو لاصوص ديالنا على البوطه، طيب لينا كتطيبوا المكونات كاملين وكنحطوها على جنب. هي اللي غادي نديرو ان شاء الله في المول باش تكون الاساس ديال الدنجال ديالنا اللي غنديرو ان شاء الله. كنستمروا في التحريك حتى كطيب لاصوص ونتلاقاو ان شاء الله. هنايا كما شفتوا ضفت واحد المعلقه صغيره ديال طماطم مركزه، هذا مطيشه ديال الحب. اللي بغى يضيف داك اللون الاحمر هكذا لاصوص، وكتبقى اختياريه، اللي ما بغاش يضيفها ما يضيفهاش. دابا صافي شويه غنطفيو عليها ان شاء الله وندوزو نكملوا بقيه الوصفه. هنايا درنا لاصوص ديالنا في لومول ونمشيو ان شاء الله نكملوا الوصفه ان شاء الله. اولا ما تخليوش الدنجال يفور يعني يطيب بزاف، ما تخليوش الدنجال يطيب بزاف في الكسكاس، قلبوا تلقاوه طرا صافي حيدوه ونحطوه هنايا. دابا ناخذ السكين ونحاولوا نقطعوا في هذوك نحاولوا نقطعوا في هذاك القلب اللي عندنا مربعات صغار ونخليوه على جنب. دابا ملي وجدنا الدنجال غادي نجيبوا الكفته ديالنا اللي احتفظنا بها قبيلات شويه وغادي نضيفوا عليها الدنجال. بقاو معنا. دابا جبنا الكفته غادي نضيفوا الكفته على نضيفوا سمحوا لي نضيفوا الدنجال على الكفته اللي عندنا وغادي نزيدوا ان شاء الله العطريه. غنبداو شويه ديال الثومه ماشي بزاف غير شويه، نفس المقادير ديال قبيله. غناخذوا معلقه صغيره
معدنوس، معلقه صغيره كزبر، باش جميع المكونات كيكونوا منسمين، ما تنديروش شي هكذا العماره يعني فيها العطريه ولا صوص ما فيهاش العطريه ولا العكس. هنا غنضيفو معلقه صغيره كمون، بزاف او فلفل اسود حتى هو راس معلقه صغير، حيت ما نساوش حنا درنا العطريه الكفته. دابا خصنا نسمو الدنجال باش ما يجيش المذاق ديالو، يعني باش ما يجيش ما فيش المذاق. وحنا العنوان ديال الوصفات ديال القناه هو البنه. دابا غادي نزيدو شويه ديال هاد الزيت اللي الخليط اللي فيها ديال ورق سيدنا موسى والثومه وازير. ما عندكمش ضيفوا زيت العود ماشي مشكل، نضيفوا القدر ديال 2 معالق كبار. ودابا باش هاد الخليط هدايا قبل ما نديروه في وسط الدنجال خصو باش يتماسك، غنضيفوا عليه واحد البيضه ونشوفوا الا تماسك لنا مزيان. ما تماسك نزيدوا البيضه ثاني انا، حيت هاد القدر ديال البيض كيبان ليا صغير. انا غنشوف يعني ميزاني الا بانت ليا راها تماسكات صافي بلا ما نضيف البيضه الاخرى. دابا غادي نحرك هاد الخليط مزيان حتى كيتجانسوا لنا العناصر فيما بعضهم، ومن بعد ندوزو ان شاء الله نعمرو الدنجال. وحيت كنكونوا كنعمرو الدنجال راح غنسخنوا الفرن على 160 درجه ونشعلوا عليه من تحت والفوق. وهانتوما معنا ندوزو نعمرو في الدنجال. كنعمرو الدنجاله من الداخل شفتوا كون الدنجاله حيدناها يعني خلينا لها القشره ديالها رقيقه بزاف، ما كانش غادي تبقى واقفه. يعني ردوا البال حيت تكونوا كتخلوا الدنجال، ردوا البال ما تاخذوش فيه بزاف، يعني حاولوا تخليو فيه شويه. نخليو شويه ديال الدنجال مع ديك القشره ديالو باش كتهز لينا الحشوه. المعدنوس من الفوق، الا كان عندكم الجبن متوفر مبشور زيدوه من الفوق حتى هو تيجي هائل، تعطي واحد المذاق زوين. انا ما كانش ما متوفر ليش في المنزل اليوم. وكما تنقولوا الوصفات ما تيحبسوش الا كان شي مكون ناقص. هاد شويه ديال المعدنوس نديروه من الفوق. دابا ها هو الطبق ديالنا راه وجد، غادي ندخلوه ان شاء الله الفرن، نغطيو عليه بورق الزبده وبورق الالومنيوم وندخلوه ان شاء الله يطيب على درجه 160 درجه الفوق والتحت. وردوا البال 10 دقائق تكون كافيه باش يطيب. وكما قلت لكم الا عندكم الجبن ديروه متوفر، ديروه من الفوق ديالو حتى هو تعطي واحد طيبه هائله. الطبق ديالنا ها هو وجد. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتطبقوا ان شاء الله في ديوركم. وما تنساوش المتتبعين جداد متتبعات جداد تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا باش يوصلكم اي جديد ديالي.
شكرا على حسن التتبع، والسلام عليكم ورحمة الله.